مرحبا يا أعزائي، عدت إليكم من جديد أنا ووجباتي الصحية. يا أخي عم جوع بالليل. حماتي اللي أنت حياتي، شوفي ما في. ها حركتي البلد وراء، ايش وضعها؟ شلون رقبتك؟ عم تعملي لي هيك يعني شوفني صهري موجوعة؟ ها؟ بفهم عليك يا حماتي، انت ما بتحكي بس بتعملي لي هيك عشان انتبه عليك، يعني بنتبه عليك. اذا لو بيهمني لازم انتبه، اكيد بيهمني يا حماتي اللي انت حياتي. ليش بس بنتك؟ لو بيهمك كنت عرفت. بس حماتك كمان سيد راسي لازم تفهمها بدون ما هيك. يعني كل ما عم تقوى الريحة، كل ما عم تقوى. نأسف على هذا الغياب. أنا أول شغلة على أساس نام ودخلت بغيبوبة. مرحبا عمي، مساء النور. هلا حبيبي هلا. دخلت بغيبوبة غير عادية، وعندي موعد مع ال coach على الساعة 7. قام الساعة 7 عم يدق لي، هو بيفيقني. فقت على الوز وز تبع التليفون، التليفون دايما silent. ففقت على رجة التليفون، حملت حالي وي وطلعت على الجيم مباشر بدون احماء بدون شيء. فاجلت الركض لبعد الجيم. شوفي حبيبي شو عم تخترعي؟ عنا عرس، عم نشغل اضاءة. عنا فيديو انا وميرا. فيديو؟ يا عيني، يعني شو هالجمال هذا؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حماتي اللي يي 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 يي، شو هي؟ هي النقشة قديمة، هي تبع شو اسمها، كانت للفساتين بزمانه، مو مزبوط؟ هاي نقشة الفساتين، هاي كانت ترند. فطلعت هلا ركضت بعد الجيم، ركضت جيت. يا عمري انا عم جهزك ماما. طيب ليش ما اخذتيها معك على الصالون؟ ما زال عم تسهر ميرو. هاي الساعة هلا 9. المرة الجاية. المرة الجاي؟ عشان تصير تتحمس على الصالون اكثر. ايوه. ايه هلا انتبهوا بالصالونات نحن شو؟ يعني مثلا احاديث النسوان، عرفتوا؟ فالولد مزبوط. الولد مثلا بعمر ميرو هيك، فما فيها تاخذها معها على طول. okay؟ في احاديث مثلا بتصير بين بعضهم، يعني بتعرفوا النسوان، هي اللي عم تحكي هاي اللي ما بعرف ايش. فبلا ما البنت هلا اول على اخر رح تكبر وتبلش تحكي، يعني عادي يعني الموضوع. هيك بس بس بكير. اي كنت اخذ اصغر من هيك وما كانوا هنيك يحكوا عربي. اي عرفت؟ هون ما شاء الله البنات كلياتهم بيحكوا عربي ونقاشاتنا كثيرة. إيه، فهي حتى بال English، حتى عربي English راح. الحمد لله الاثنين. يا شو صار؟ كنت انا طالع عم جاهد ولا انا طالع عم بعمل رياضة؟ شو سنود افندي؟ ما شفنا اظافير ست الحسن، ما شفنا اظافيرك، ما شفنا غير الشعرات. سنود ما جيت بس جد. ميرو فكروني اطلع. انا مش عم جرب اطلع، انا اصلا فوق. يا ميرا يا حبيبي، والله حلو. هلا بتاع حرام بتاع الاولاد احيانا بيزبط. okay ركبي مرة ثانية. بدي احط الحمرا عادي. لا مو هلا، بعد هلا. شوفي. لا بعد لا حطيها. okay؟ okay ولا لا مو تحطي كثير حمرا كمان. ميرو عاملة ترند بهي الغنية، ما معي خبر. اليوم شفته عاملة ترند. هيك خربطت. مستعجلة. ميرا عندك. تحمست. يلا 3 2 1. بدنا نهدى شوي على بعض نروح، انا مش عم جرب اطلع، انا اصلا فوق. تعالي نشوفه، تعالي دلوقتي بالشيء. ورجيني لشوف. بسم الله. الحمرا الحمرا. لا مثل ما عم تطلع ليكي وين؟ لا بدنا نروح، بدنا نهدى. شايفة وين تطلعتها هلا وبتطلع؟ طلع هديك الجهة. انا مش عم جرب اطلع. شايفة وين؟ شوفي هنيك يا عمري. شوفي هونيك بنتي. Here here, look here. تعي بابا، تعي تعي. طيب. اجى ابوها. Again. الاب بيهز اكثر منكم. رح يكون شوفي ماما. بابا، look here, only here, not left, right, up, down, no, okay? Only here. الدواء اللي بحب استخدمها Okay. انا هي فيها ترطيب وشوية لون، هي اضبط شيء مشان ما نوصل. هو بلا، يعني بلا كله، ما له داعي الحمرداء. بنت امها. يلا قوم اطلعي، يلا ماما اطلعي لفوق. انا عم صور بس كله مصوره هون. انا واقف، انت انا فكروني طلعت، انا ضليت طلبت الاسانسير وتركته، بقيت هون. ليك متحمسه، ليك ليك مينو يا عمري. انا لك مالي خبر، انا عامله ترند فيها الغنيه، عامله ترند على المنصات مع ميرو. حبيبي، هي بتاخذ منظر منها. عم تتمرن، ليك ليك. لا لا، وبدنا نروق، ايه وبدنا نهد. لا، بدي صور انا معك عليها والله. يلا ميرا تعي. شو ناقصني؟ بصور انا. ويلي، زبط زبط الفيديو. لا، كتير حلو، كتير حلو. هلا بتشوفوا، هذا غيرهم كلهم، ها. زادي عبرني اللي كبرت تعمل لا، كتير حلو. شو يا حياتي انت، شو هالجمال كله، ما شاء الله. البارحة طلبت مني نصور فيديو. فانا قلت لها ماما بكره. بدها تصور على هاي هي لك يا حبيبتي، بتكبر بتقول لك وكذا وايه. ايه، فقلت لها بكره، مو قلت مزبطه شغلتك، فقلت خلص باخذ فيديو. والله راح امبارح لو ما هي قالت لي نسيانه. فرجينا، ما شفت لها ادافير. كمان انت عامله نفس الفساتين القديمه؟ هدول حبيبي هلا ترند، هلا ترند. هدول الفساتين القديمه كانوا يجوا على هيك فكرة طالبة مدورين. طلبية. ها؟ بالطلبيه طالبه منهم. هلا رجعوا عن جديد عم كتير. ينزلوهم على السوق الفساتين اللي بيجي دائرات اسود وابيض، اسود وابيض، دوائر كبار صغار لا، حسب. لا. هلا هلا لدرجة فانا اول ما شفت الاضاف، بس حلوين كتير. لدرجة نقط صغيرة حتى بالثياب. بجننوا والله، بجننوا، مزوقه كتير حلو. واحلى شيء انه الالوان هاي بتروح مع كل شيء يعني. ايه نعم. الابيض والاسود بيروح مع كل هلا انا الثياب. حبيت اني اعمل ايه. هيك ورده صغيرة، عرفت؟ ايوه. بس هيك بال design، ايه. سنود، شو بدك تصور معي؟ صور لي فيديو مع سنود. شو بدنا نصور؟ هيبات وما هيبات، ها؟ ايه. ما معقول، لا الاب وابنه، لا بدنا نروق، ما بيمشي الحال. Okay، بدي اطلع انا اعمل shower. قلبها عم تقول بدنا نروق بنتك. ايه. بدنا نروق، هيك عم تقول بدنا نروق روق. عادي.